الخير. اليوم بدي ألعب مع أختي إيليا. شوفي ماما بيلو ماما. يلا ارمي على هدى. يلا خدي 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 يا ماما، خدي خدي. بدي أقرأ لك قصة بتاعت اللاما. آي. يلا اقرأي القصة يا هدى. مازن وجنى راحوا على الحديقة حفظيتها. تعالي ها. صح، جنى ناخذهم سالم، راحوا على المنتزه لحالهم. أول ما جنى أختهم سالي، أختهم سالي ما أخذتهم على المدرسة ولا اشترت لهم كيسة. أي منسي ميدا. هم صاروا يحبوها، وبالآخر راحوا على المشوار وصاروا يحبوا سالي. توتة توتة خلفة حتوتة. حلوة ولا فتفوتة؟ حلوة. بس إلي بس إلي بس بس إلي. اعطيها بس، اعطيها ليلي، بوسي البس، بوسي، خليها تبوس مسكينة. بوسي البس يا ليلي، ليلي بوسي البس. اخده، بدي اخده الي، انا بحبه بس. بس. طب بوسي. اخذ دب، انا اخذ دب. هاتي. اخذ دب ليلي، اخذ انا دب. أول مرة أعمل مكرونة، بدي أفرجيكم كيف. نعبي هاي الطنجرة مي، بعدين بنسلق المكرونة فيها. قصدي نصها. ماما بدي اياها تولعي لي الغاز، ما تولعوا الغاز لحالكم، وماما بالدوام. هدى بدك اولع لك الغاز؟ ماشي ماشي. المي بنحط فيها المكرونة. نجهز اللحمة والصلصة والبصل. الحين نذيب اللحمة وبدنا نقشر البصل مع البندورة ونحط عليهم صلصة. وبدي أحكي لكم نصيحة، إنه ما تمسكوا السكين بدون أهلكم، اطلبوا مساعدة الماما والبابا. لما تستعملوا السكين اطلبوا مساعدة الماما والبابا. عن هدى بدي اسميها السيدة طماطم. ليش بدي اسميك السيدة طماطم؟ أنا بحبها كثير البندورة. طب وشو خص الطماطم بالموضوع؟ طعمها. طماطم هي نفسها ايش؟ البندورة، طماطم. ماما حطت البندورة والبصل. ما بدنا نكسر زيت من القلي، بس يا رشتين يا رشة واحدة. ساعدك. ها يلا. حط المكرونة. كلها. أنا بدي أخلص. أنا كنت أنا صغيرة أحكي أول ما كنا نخلص لقطت. ابتسام، هاي المعكرونة بفستق. ليش؟ شوي شوي. يلا بنتي. خامس التسللات حتى الان على فريق اتلتيكو. اما قد يغضب العدد الكبير من التسللات اللي احتسب حتى الان في هذه المباراه، خاصه على موقف السادسين. راتشي كرة. بلش. شو اسوي؟ حط اللحمة واضغطها في القطعة، بعدين بتحطها في القلاية. حط كمان، حط كمان لحمة. هيك؟ هيك؟ شيلها؟ يلا شيلها وحطها في القلاية. حط. الآن نضيف عليها ملح. حط كمان، حط كمان. يلا طلعها وحطها في القلاية. في القلاية.